فقالوا أرنا جهرة فأخذتهم الصاعقة بذنوبهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءهم البينات فأخذوا ذلك وآتيناهم سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور فسعدنا كنا لهم فسجدنا كنا لهم وأطعنا في السبت وأخذناهم ميثاقا غليظا فما نودهم ميثاقا كفر بآيات الله وقتلهم الأولياء بغير الحق وقولوا قلوبنا بالغلف واستبع الله بالكفر ولا يؤمنون إلا قليلا وبكفركم على مريم بهتانا عظيما وقولوا إن قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوا وما صلبوا ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم من علم إلا اتبعنا وما قتلوا يقينا بل رفع الله ليقام الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب لا يؤمنون به قبل موته يقولوا عليه شهيدا وبظلم من الذين هادوا حرمنا عليه طيبات وأحلت لهم وصدت عن سبيل الله كثيرا وأخذوا الربا وأخذوا أموال الناس بالباطل وأعتدوا للكافرين عذابا أليما لكن الراسخون في العلم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل عليك والمقيمون الصلاة والمؤمنون أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وقال الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا فاعفوا عنهم فإن الله كان عفوا قديرا إن الذين يكفرون بالله ورسوله يريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله يقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين آمنوا بالله ورسوله لم يفرقون بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم وكان الله غفورا رحيما يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتاب من السماء وقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا جهرة فأخذتهم الصاعقة بذنوبهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءهم البينات فأخذنا ذلك وآتيناهم سلطانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور فسعدنا كنا لهم فسجدنا كنا لهم وأطعنا في السبت وأخذناهم ميثاقا غليظا فما نودهم ميثاقا كفر بآيات الله وقتلهم الأولياء بغير الحق وقولوا قلوبنا بالغلف واستبع الله بالكفر ولا يؤمنون إلا قليلا وبكفركم على مريم بهتانا عظيما وقولوا إن قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوا وما صلبوا ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم من علم إلا اتبعنا وما قتلوا يقينا